أصدقائي، بحييكم وين ما كنتوا عم بتتابعونا، وأهلا وسهلا فيكم بسحب جديد من يومية اللي بيحمل رقم 1367 ليوم الاثنين 18 أيلول 2023 مباشرة على الهواء من خلال شاشة LBTI. اسمحوا لي رحب أنا وياكم بمندوب وزارة المالية وعضو لجنة الرقابة على أعمال وسحوبات يومية الموجود معنا ليلة، الأستاذ محمد الحاج شحادة. Bonsoir. مساء الخير. أهلا وسهلا فيك. خلينا نشوف المكنة اليوم شو رح تختار من طابات إلى المكنة مع سحوباتها الثلاثة، يومية 3، يومية 4، ويومية 5، كل تنين يلي بتقدمها ل Libanaise des Jeux كل تنين وخميس. إلى المكنة. بدي أقول أكيد بالتوفيق لكل الأشخاص يلي متكسين اليوم شبكات يومية. أول طابة بيومية 3 تحمل رقم 9. وراها كمان 9. أما الطابة الثالثة والأخيرة بيومية 3 تحمل رقم 7. 997 هيدا هي ال série رابحة بيومية 3. إذا كنتوا لاعبينهم بدور مشاهدينا، المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 400 مرة، بينما إذا لعبتوها حيلا المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 70 مرة. رح ننتقل مباشرة إلى اللعبة الثانية معنا لليوم، يومية 4. بيومية 4 بيكون عنا 4 طابات، يعني بنزيد طابة وحدة على ال série وبنعلى بالجوائز. طابات عم ينخلطوا قدامكم مباشرة على الهواء. الطابة الأولى بيومية 4 بتحمل رقم 5. الطابة الثانية 0. 4 للطابة الثالثة. أما الطابة الرابعة والأخيرة بيومية 4 تحمل رقم 8. 5048 هيدا هو الرقم الرابح بيومية 4. إذا كنتوا لاعبينهم بدور مشاهدينا، المبلغ اللي دفعتوه بتضربوه ب 4000 مرة، بينما إذا لعبتوها حيلا المبلغ اللي دفعتوه بتضربوه ب 150 مرة. شفنا أنا وياكم يومية 3 ويومية 4، بعد عنا آخر لعبة معنا لليلة يومية 5. بيومية 5 كمان بنزيد طابة وحدة على ال série، بصيروا 5 طابات، 5 أرقام رابحة، وكمان بنعلى بالجوائز. 10 طابات عم ينزلوا بقلب ال bocal، عم ينخلطوا قدامكم. أول طابة بيومية 5 بتحمل رقم 0. الطابة الثانية 7. 4 0 7 4. الطابة الرابعة 3. أما الطابة الخامسة والأخيرة بيومية 5 تحمل رقم 9. 0 7 4 3 9 هيدا هو الرقم الرابح بيومية 5. إذا كنتوا لاعبينهم بالدور مشاهدينا، المبلغ اللي دفعتوه بتضربوه ب 40000 مرة، بينما إذا لعبتوها حيلا المبلغ اللي دفعتوه بتضربوه ب 350 مرة. مشاهدينا هول هن كانوا سحوباتنا الثلاثة، يومية 3، يومية 4، ويومية 5. تأكدوا كتير منيح من الشبكات اللي بين إيديكم. وهلأ رح ننتقل لعند محمد مع التابلو لحتى يرجع يأكد لنا بالأرقام من أول وجديد لكل الأشخاص اللي ما لحقونا بأول السحب. تفضل لك. سحبات يومية ليوم الاثنين 18 أيلول 2023، سحب رقم 1367. الأرقام الرابحة: يومية 3 9 9 7، يومية 4 5 0 4 8، ويومية 5 0 7 4 3 و9. شكرا لوجودك الليلة معنا محمد، ألف مبروك لكل الرابحين معنا اليوم. لكل يلي ما توفقوا معنا بنقول لكم بسيطة، رجعوا جربوا حظكم بسحب الجاي اللي هو نهار الخميس على الساعة 5. من هلا لوقتها ما تنسوا أبدا تكتروا شبكاتكم من جميع بيع نقاط ال Libanaise des Jeux أو عبر ال application LLDJ أو عبر ال website www.lldj.com. أنا بودعكم، bye bye.